Bonjour bonjour، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح. انا ça va الحمد لله. شوفوا، هاد الايامات راني ن partager معكم غير الخرجات، لانه راني ن partager معكم واش نديرو، و généralement كي نكونوا عطله باينة نخرجوا. Mais الايامات الجاية ان شاء الله حنبدل المحتوى وحن partager معكم les routines في الدار هكا. صح، اليوم وين رانا رايحين؟ على بالكم عرفتوا. المهم، شوفوا واش وجدت معايا، واش حندي، ومن بعد نوريكم شحال ندو معنا الاكلات ولا المأكولات. المهم، وجدت البوركيني تاعي، l'écran توت راني ندير هادي قلت لكم عليها، déodorant البروم. عندكم هادي petite ومحاينها كبار، ومن بعد نحكي لكم عليها، هادي نديرو لها قاعدة. صح، السرابت دوزان ديالي. المهم، كنت حندي معايا ال sac، ما عنديش انا هذوك الكابات تاع البحر، مازال ما شريت. ومن بعد قلت ندي معايا هاد ال sac à dos تاع خويا وخلاص. وهذه هي. درنا les boules، بطاطا مقلية. شوفوا، وهنايا البرجر. شوفوا الخبز شحال خفيف. المقله اللي قليت فيها الدجاج راني رايحة ندير فيها البرجر باش يحمر لي شوية برك. طابت البطاطا مقليه، هذاك البرجر كنت حمرتوه، ومن بعد ما قعد عليا غير نعمرو. درت له فخوماج، هذاك ال poulet اللي طيبناه، درت له طوماطيش، شلاضه، هذا ما كان. كي كملت هكا حبيت نوريه لكم، ديتها في روحي الشاف. كي رفدتها طاحت لي، ما عنديش هذوك les broches اللي يجوا في البرجر، لازم نشريهم. البحر vraiment كان هايج grave، ما عملتش كامل، انا خوافه. ايا bye.